السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة الثانية من الفيجوال بيزك أبليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سوف نتعرف على شاشة الفيجوال بيزك أبليكيشن وكيف الوصول إليها وما هي محتوياتها، فهيا بنا. سنبدأ بفتح ملف إكسل، وعند فتح ملف إكسل جديد فإننا نجد شريط الأوامر بالشكل الموجود أمامنا الآن. لكي نتعامل مع شاشة التحرير في الفيجوال بيزك أبليكيشن أو ال VBE Visual Basic Editor، فإنه من الأفضل إظهار أمر ديفلوبر، وهو الأمر الخاص بالتطوير، مع مجموعة هذه الأوامر، والأمر بطبيعة الحال لن يكون ظاهرا. فلكي نظهر الأمر نضغط رايت كليك على شريط الأوامر، ثم نختار Customize the Ribbon. ستظهر لنا شاشة الخصائص أو الكستمايزيشن. سيظهر هنا جميع الأوامر الموجودة في شريط الإكسل. يتم التعليم بعلامة الصح أمام ديفلوبر، ثم أوكي، فيظهر عندنا أمر ديفلوبر في الأوامر. بالضغط على أمر ديفلوبر فإنه سيظهر لنا جميع الأوامر الخاصة بالتطوير. من الأيقونة الموجودة في أقصى اليسار فيجوال بيزك، بالنقر عليها سيتم إظهار شاشة التحرير للفيجوال بيزك أبليكيشن أو فور أبليكيشن. يمكننا أيضا بدلا من النقر على زر أو أيقونة الفيجوال بيزك الضغط على مفتاح Alt زائد F11 من لوحة المفاتيح، Alt و F11 من لوحة المفاتيح. يمكن الانتقال بين الشاشتين بالنقر على زر الإكسل أو أيقونة الإكسل الصغيرة الموجودة في الفيجوال بيزك فور أبليكيشن. سننتقل إلى شاشة الإكسل بالنقر على زر الفيجوال بيزك، سنعود إلى شاشة الVB Application أو Editor. إذن يمكن الانتقال بينهما، أو بالضغط على Alt F11 في لوحة المفاتيح يمكن التنقل بينهم. يمكنني وضع الشاشتين بجوار بعضهما البعض لكي يتضح لنا الحالتين. ماذا يوجد في شاشة التحرير؟ شاشة التحرير يوجد فيها مجموعة من الأوامر، شريط أوامر، شريط أيكونز أو أزرار، ثم مجموعة من الشاشات. بطبيعة الحال عند فتحك لهذه الشاشة لن يظهر جميع هذه الشاشات، ستظهر شاشتين رئيسيتين اللي هي شاشة البروجكت وشاشة البروبرتيز، شاشة المشروع الذي تعمل به، وشاشة الخصائص. أما هذه الشاشات الإيميديات واللوكالز والواتشز والأوبجكت براوزر فلن تظهر إلا إذا أحببت أن تظهرها عن طريق فيو، قائمة أو أمر فيو، ثم يمكنك الضغط على أي شاشة من هذه الشاشات سيتم ظهورها. سنتحدث عنها لاحقا، ولكن أردت فقط أن تظهر أمامنا لنعلم أن هناك أكثر من هاتين الشاشتين. أي شاشة منهما تستطيع أن تضغط على رأس الشاشة ثم تحركها ونقلها من مكان إلى آخر، كذلك يمكن توسيعها ويمكن إعادتها مرة أخرى لمكانها. كذلك بالفاصل الموجود بين أي شاشتين يمكنك إطالة أو تقصير الشاشة. شاشة البروجكت هي الشاشة الرئيسية التي يظهر فيها جميع محتويات ملف الإكسل المفتوح حاليا، وإذا كان في أكثر من ملف سيظهر أكثر من ملف هنا. VBA Project new.xlsx. إذن هذا هو المشروع الذي سنبدأ بالعمل به لملف الإكسل المسمى بnew.xls. ماذا يوجد في هذا الملف؟ يوجد شيت واحد فقط، بالفعل هناك شيت واحد. إذن لو أنا ضغطت وأضفت شيت 2 سيظهر شيت 2 هنا. لو أضفنا شارت سيظهر الشارت هنا. إذن يظهر هنا كل عناصر الأوبجكتس أو محتويات أو كيانات ملف الإكسل الموجود حاليا. This workbook هو اصطلاح لكتاب العمل. هذا الملف يسمى workbook. هذا الملف يسمى workbook. إذن هنا يعطيني محتويات ملف الإكسل المفتوح حاليا. في شاشة الخصائص نجد أنني بالوقوف على this workbook شاشة الخصائص تتغير بإعطائي خصائص الورك بوك، جميع الخصائص الموجودة للورك بوك، والتي إذا أردت أن أغير فيها أستطيع أن أغير فيها من هذه الشاشة أو عن طريق الكود. كذلك لو وقفت على شيت واحد سنجد خصائص شيت واحد تظهر أمامي، وهكذا.
أي عنصر أو كيان أو أوبجكت نقف عليه، فإن هذه الشاشة تتغير وتعطينا خصائصه. وسنعلم إن شاء الله في الحلقات التالية كيفية التعامل مع الخصائص وكيفية استخدامها في الأوامر. ذكرنا سابقا أن الفيجوال بيزك أبليكيشن هي لغة برمجة، فأين سنكتب البرامج أو أين سنكتب هذا الكود؟ يمكن كتابة الكود في أكثر من مكان، ولكن مبدئيا فإن هناك مكان أساسي لكتابة الكود، هذا المكان يسمى موديول. كيف أصل إلى الموديول؟ بالضغط أو بالنقر على أي من مكونات ملف الإكسل يمينا، ثم اختيار Insert إدراج، ثم موديول. سيظهر لي فولدر بمسمى موديولز، ثم يعطيني أول موديول 1، وهذه هي شاشة الموديول الأولاني. موديول أعتبرها كحاوية. الآن نعتبر الموديول 1 هي الحاوية الأولى التي يمكن كتابة كود هنا بداخلها أو أكثر من كود. ممكن أقوم بنفس الأمر مرة أخرى ولكن من شريط الأوامر Insert وموديول، فأعطاني وأنشأ لي موديول رقم 2، موديول 2، وهكذا. سيقوم بإنشاء موديول 1 2 3 بالترتيب. يمكن تغيير هذه الأسماء بالطبع ويمكن مسحها أيضا، ولكن ابتداء لنرى هذه الشاشة وكيفية كتابة الكود بها. لكي نكتب كود داخل هذه الشاشة فإنني لابد أن أبدأ الكود بكلمة sub أي sub روتين معين، sub ثم فراغ، ثم أكتب مسمى أو اسم أو أعطي اسم لهذا الكود. سأعطي مثلا اسم لهذا الكود ASH، يبقى كتبنا sub ثم فراغ ثم اسم الكود، وبالضغط على مفتاح انتر في لوحة المفاتيح سيقوم البرنامج مباشرة بوضع قوسين وإغلاق الكود بإند sub، نهاية السب روتين. إذن هذه بداية السب روتين وهذه نهاية السب روتين. أي شيء من الأوامر يكتب بين السب والإند سب سيقوم البرنامج بتنفيذه خطوة خطوة. هكذا سنتعامل مع الأكواد، هكذا أو هذه هي طريقة التعامل مع الكود، أن نكتب سب ثم فراغ ثم نكتب مسمى للكود الذي نرغب أن نقوم به، ثم نضغط انتر فيقوم بفتح كود أو بلوك يبدأ بسب وينتهي بإند سب، وأي مجموعة أوامر تكتب بداخله يتم تنفيذها خطوة بخطوة. كيف يمكنني تغيير مسمى الموديول؟ بفرض مثلا أنني أريد أن أكتب مجموعة من الأكواد هنا خاصة بالموظفين، فأريد أن أسمي هذه الحاوية أو هذا الموديول بمسمى employees أو موظفين. سأقف على موديول 1 ثم في شاشة الخصائص نجد أن له خاصية واحدة فقط، هي خاصية الاسم، وظلل على موديول 1 وأسميه employee، وبالتالي أصبح اسمه employee. سميت هذه الحاوية موظفين لأنني أريد أن أكتب داخل هذه الحاوية كل الأوامر وكل الأكواد الخاصة بالموظفين، وبالتالي نظمت عملي. سأضيف حاوية أخرى insert module، فأصبح عندي موديول 1 وموديول 2 وإمبلوي. قررت أن أمسح موديول 1 لأنني لن أستخدمه، فكيف أزيله؟ رايت كليك عليه ثم ريموف موديول 2 مسماه. عندما أضغط على ريموف سيعطيني رسالة هل تريد، ملخص هذه الرسالة، هل تريد أن تحتفظ بما كتبته داخل هذا الموديول على الجهاز بحيث أنك تستطيع أن تستخدمه في برنامج آخر، لأنني ممكن أن أكتب كود في برنامج وأقوم بإنشاء برنامج آخر أو ملف إكسل آخر وأحتاج نفس الكود، فبدلا من أن أبدأ من الصفر يمكنني أن أحتفظ بالأكواد البرمجية عندي على الجهاز ثم استخدامها مرة أخرى عن طريق عملية تسمى بالإمبورت. أنا لا أريد، لأني لم أكتب فيه أي شيء ولا أريد أن أحتفظ به، سأضغط على نو وبالتالي قام بإزالته. والآن سنجد إمبلوي وموديول 1 فقط. يبقى هكذا نستطيع أن نمسح أو نزيل أي موديول أو أن نغير اسم أو مسمى الموديول.
بفرض أني قمت بإنشاء كود وأريد أن أحفظ هذا الملف. أغلقت شاشة البرمجة وأريد أن أحفظ الملف، فعند حفظي للملف سيعطيني هذه الرسالة: لا يمكن أن أحفظ لك هذا الملف لأنك قد تعاملت مع الفيجوال بيزك إديتور، أو تعاملت مع الكود، أو تعاملت مع الماكرو، وبالتالي لابد من حفظ الملف بشكل آخر. إذا ضغطت على يس فإن جميع ما قمت به في شاشة التحرير الخاصة بالفيجوال بيزك أبليكيشن سيتم مسحه وإزالته من الملف، ولن تجد شيئا مما قد قمت بتنفيذه سابقا. ولذلك سوف أقوم بالضغط على نو، وسأقوم بحفظ الملف بامتداد آخر. الامتداد هو ليس XLSX ولكن XLSM. سوف أختار هذا الامتداد Excel Macro Enable Workbook. طبعا يمكننا اختيار امتدادات أخرى، ولكن الآن سوف أختار XLSM. في هذه الحالة سيقوم بحفظ الملف لك دون أي مشاكل، وإذا قمت بفتح الملف مرة أخرى ستجد ما قمت بتنفيذه موجودا. سيف. إذا ضغطت Alt F11 سأجد أن جميع ما قمت بتنفيذه، الموديولز، الإمبلويي، تغيير، كل ما قمت بتنفيذه موجود والحمد لله لم يتم فقط. سأقوم الآن بإغلاق الملف وإعادة فتحه مرة أخرى. عند إعادة فتح الملف لأول مرة بعد حفظه بامتداد XLSM فإنه لابد من ظهور رسالة التحذير التي نراها أمامنا اللي هي Security Warning، لأن برامج الأوفيس تعتبر إن أي كود أو أي ماكرو تم تنفيذه تعتبره فيروس، وهذا من باب التأمين الموجود في النسخة. طبعا يمكن إزالة هذا التحذير عن طريق الخصائص والتعديل بها، ولكن سنرجئ هذا الأمر لحلقة خاصة بالسكيورتي والتأمين وكيفية إزالة هذه الرسالة بحيث لا تظهر لك مرة أخرى. أما الآن فسنتعامل معها كالآتي: بالضغط على زرار أو زر Enable Content ليتم التعامل مع الكود الموجود. بالطبع حتى لو لم يتم الضغط على Enable Content، جميع الأكواد التي قمت بتنفيذها وما قمت بتغييره داخل شاشة ال VBE سيكون محتفظ به، لكن بدون الضغط على Enable Content والتعامل مع الملف أي كود لن يتم تنفيذه، لن يعتبره ككود برمجي، وبالتالي لن يتم تنفيذه. هو موجود ولكن لن يتم تنفيذه. ولذا إذا قمنا بتنفيذ أي أكواد برمجية فالأصح أن نضغط على Enable Content للقيام بعملها بشكل عادي. سيتم إغلاق الملف، والآن إذا تم فتح الملف مرة أخرى سيتم فتحه دون إظهار الرسالة. هذا الأمر يحدث لك في أول مرة لفتح الملف بعد حفظه بامتداد XLSM. إن شاء الله في الحلقة القادمة بإذن الله سنتعامل أكثر مع شاشة التحرير في الفيجوال بيزك أبليكيشن، وسنتعرض بإذن الله لكتابة الأوامر وكيفية استخدامها. نراكم على بركة الله.